السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنعمل مراجعة سريعة كده على الفيديو بتاع النيسان صني 2018. ده الفريم اللي احنا كنا قلنا قبل كده ان هنجيب الاطار ليه، فاحنا بنعمل مراجعة سريعة كده. هو في فيديو تاني بتاع الاوكتافيا A5 2008 هوريكم الاطار بتاع النيسان والاطار بتاع الاوكتافيا. تمام، ده الشكل قبل ما نركب الاطار اللي هو حوالين الشاشة، اللي زي ما قلنا الفريم 10 بوصة والشاشة 9 بوصة، ففي فرق بوصة، فبيجي لها اطار يركب حوالين داير حوالين الشاشة اهو. هنشوف مع بعضنا الفريم اهو. ده الفريم بيجي منه فضي او اسود، فاحنا اخترنا الاسود عشان يليق مع العربية ومع الشاشة اهو. ده الفريم اهو، فريم عبارة عن بوصة يركب، بيعمل معالجة من الفريم 10 بوصة يخليه يمشي مع الفريم 9 بوصة اهو. شايفين التقفيل مقفل ازاي؟ وطبعا هنفك الفريم عشان نركب الشاشة مع الفريم الجديد. بصوا بقى هيبقى في الاخر المنظر شكله ايه. الفراغ اتقفل تمام وبشكل انسيابي ممتاز، وده بعد التركيب اهو. شايفين مفيش حاجة فاصلة خالص، الفريم قفل كأنه بتاعها بالظبط، كأن مفيش حاجة متغيرة او راكبة. الفريم اللي بيعالج من 10 بوصة ل9 بوصة في النيسان صني. ونبقى برضك ركبنا الشاشة اللي احنا عايزين نركبها، اللي هي 9 بوصة الدبل بيز الممتازة اللي رامتها 4 جيجا. ودي معانا الاوكتافيا A5 زي ما انتم شايفين. بصوا الفراغ حوالين داير هنا ظاهر اكتر من العربية اللي فاتت اهو. مركبين 9 بوصة، الشاشة برضك دبل بيز، والفريم 10 بوصة. هنركب لها برضو الاطار عشان الناس سألتني كتير على موضوع الاطار دوت. فعلا اهو، ادي الاطار الفضي والاطار الاسود. اللي انت عايز تركبه يركب براحتك، الاتنين مقاس واحد، وده يركب وده يركب، اللي يليق معاك ومع الشاشة ومع المكان بتاع الطابلوه بيركب. احنا المرة دي بقى هنركب الفضي. ركبنا في عربية ديكي الاسود، ركبت الاسود هنا ما عجبنيش فركبت الفضي. زي ما قلت لكم كل عربية اللي يليق عليها هو اللي يركب اهو. بعد التقفيل شايفين الفراغ راح. الاطار ده عبارة عن بوصة واحدة بس، شايفين، ولا كأن في اي حاجة اتعدلت، ولا كأن الشاشة نازلة كده بالفريم اهو. في منتهى الجمال. 9 بوصة في اوكتافيا، وركبنا الشاشة اللي هي رامتها 4 جيجا اللي هي الدبل بيز DB 5010 اهي. عشان الناس اللي حبت تعرف شكل الاطار ايه او هيركب ازاي اهو. راكب اهو قدام عينك اهو، وانا بركب وانا بفك وبعد التركيب اهو. واشوفكم في فيديو جديد.